شمعة الصادق على ابن العسكري وسر غيبته، الغت الروح التراقي وهو ناطر جيته، حتى ياخذ بيده ثاره من السلبة وعمته. حسرة ظلت بالقلب حد المنية، المهدي يمتى ياخذ بثار السبي. اجى الموت بباب داره واللي راده ما اجى، رايد يكحل عيونه من ضوى بدر الدجى. رغم يدري باللي يجري ما قطع حبل الرجا، ايش ما ذكر ابنه ينادي عجل الله فرجه. يقول ادعوا لي يقرب ربنا يومه، وبدعاء الشيعة يتعجل قدومه. الناس تاهت بالفتن غيبتك تاهت.